السلام عليكم. عمر الرايب ولا يولي حليب، وعمر المغربي ولا يولي حبيب. يكرهونا ما يبغوناش. غادي نرسل لكم فيديو ونقول لكم صرالي. راني هنا في طنجة، هذه la قصبة تاعهم اللي ناس طنجة تعرفوها. هذه الدخلة، هذا port تاعكم، لا هذا ال port، ومنا بلايص الشابين تاعهم. هادو طاكسيات كبار يدو، وهادو طاكسيات تاعكم، لا الطاكسيات تاعكم. غادي نهضروا. Bon، شا بكرت نصلي في الجامع الفجر، الحمد لله جامع معمر. دخلت نشري قش في وقت الصلاة، الناس مخلين حوانيتهم ورايحين يصلوا، راك فاهم؟ زعما كي يجي وقت الصلاة كاين حانوت ما لقيت فيه حتى واحد، علاه؟ دايرين كاميرا ويجيك message. Ça y est، دخلت الاحياء الشعبية كيما نقولوا، وين كاين حواني تاع قش هكا كيما نقولوا حنا عندنا مدينة جديده، مش لا كادنات لا والو، كاميرا برا وحوانيت زعما برا تشوفهم شابين، هنا في الداخل صح. ركبت في طاكسي باش نروح لواحد البلاصة الناس طنجه يعرفوها، سموها كاسا براطا، يبيعوا هنايا صوالح رخاص هكا كيما نقولوا مدينة جديدة تاعنا، القش وكاع. طاكسي ركبت معاه جزائري، ايا قلت ça y est انا عايش في الدبزه معاه جزائري، والله ما نتخلص عليك عاودي انا نحلف ولا هو يحلف. قلت له كيما نقولوا 2 اورو ونزلت، حشمت بولحيه هكا، قلت له وبدا اهل الجزائر نبغوكم، هذه غير الدولة بيناتهم، الله يسهل. صح ما عليناش. صح هذه على هذا الفيديو اللي نديره صرات لي اليوم ثاني. اليوم ثاني ركبت في طاكسي، جات في خاطري بقى لي نهار ونروح زعما نروح، قلت نروح نحمم. ركبت في طاكسي ثاني، قلت له ديني الحمام. مين خويا؟ جزائري. واه والله ما نخلص عليك. جابني ما واش يخلص عليا. ركب معنا طاكسي كيما تاع بلادي، يجي يركب معاك واحد هكا وكاع، يركب معنا واحد اخر، قال له هكا نهضروا، قال له هذا اخونا من الجزائر. جزائري اوه قارع هاك خلص تاعي، قال له وزيد خلص تاعه، قال له لا صاير ما نخلص عليه، قال له لا وخلص تاعي وخلص تاعه. سبحان الله، نقول لك حاجة والله لا جاتني الدمعه. علاه ديروا هذه الفتنة؟ يكرهونا نكرهوهم، partout كاين المليح والقبيح، partout كاين المليح والقبيح. دخلت نصرف هنا، عندهم الصرف ما عندهمش كيما احنا عندنا في البلاد، تروح وين صاحبي يبيعوا l'euro وتروح هكا، لا عندهم حوانيت spécial تاع الصرف، تروح هكا من عند الدولة direct، الدولة دايرت لهم les tasses، تروح تصرف وفي كل بلاصة كاين و la sécurité وكاع. رحت خويا نصرف، اقسم لك بالله ماشي واحد ولا زوج دايرين قران وقاعد بكتاب ويحفظ في القران normal، زعما ماشي قاعد هكا. قادر ندير لك فيديو على الدعاره، قادر ندير لك فيديو على الخماج، بصح على بالي ماشي عاجبك، غادي يعجبك هذا الفيديو، ماشي عاجبك اللي فيه الصح يا. بصح غادي نقول لك حاجة يا اخي العزيز، الدعاره partout كاين، الخماج partout كاين، هذيك الطريق. انا شفت بلي عندهم هنا touristes بزاف، راك فاهمني، عندهم بزاف سبانيول، بزاف les Allemands، بزاف دايرين لهم les spécial تاعهم، الله يسهل عليهم الدولة تاعهم. انا نقول لك الشعب كيعاملني و l'expérience تاعي معاه، راك فاهمني، والحمد لله رانا نقولوا كلمة الحق، ما رانا لا نكذبوا لا نزيدوا عليهم لا يزيدوا علينا. انا تاني كي كنت في البلاد mais ما حوستو كاع، كنت نقول المغاربة يكرهونا، حنا خير منهم. فاش حنا بيناتنا تاني ندابزو كيما هما بيناتهم ندابزو، كاين كره بيناتنا كيما كاين كره بيناتهم، بصح كاين، انا ما نكذبش عليك يبغونا. انا نقول لك حاجة، كاين واحد الشيره ركبت معنا تاني هكا انا وما سمعتنا نهضروا اللهجة ها جزائريين، واه يقولوا باللي تكرهونا. شكون قال؟ يقولوا كي هضرنا معها اسمح لنا ولا ما زعما. شا غادي نقول لك يا اخي العزيز، الله يهدينا والله. هادو لهم يديروا فتنة هادو تاع التيك توك، والله غير خطونا ودخلتوها هذه، لا هذا حسن يرقص لهم، داروها بالعاني، عندهم بناء فوضوي. ها منا انا شفت باطيمات كاع نقيين كاع مبنترين. شا غتقول لي دروك بعت بلادك؟ انا نحكوا صراحة، كاع نقيين، يخدموا على ال tourisme، على النظرة عندهم، النظرة منا عندهم الواطه، مش ناس يزروا بقرع تاع غاز، مش والو زعما هاد الصوالح منا كاين بالك. سبحان الله. هذا هذا غادي نقول لك يا اخي العزيز، غادي شوف ما شاء الله. شوف يا اخويا، والله ما نكذب عليك، الكلاب في اسبانيا des fois كي نجي فايت عليهم ينبحوا عليا، والله خاطر انا نخدم repartidor. سمحوا لي طولت عليكم. الكلاب ينبحوا عليا. جيت هنا نقسم لك بالله كي شفت كلب قلت الرب العالي هادو les bâtards هذه. باطل. دايرين له هنا واحد حاجة صفراء زعما من عند الدوله، دايرين له البرا وكاع ومخلينه برا باش ما يقتلوش. باطل فات حدايا، ما يأذيني ما والو. والله لا الكلاب في اسبانيا يبحوا عليا هنا حتى كم منبع عليه. هالك سبحان الله، هالك ها الحمام. ها شو غادي نقول لكم؟ الله يهدينا، واللي بغى الفتنة يطلع لكم تاعها بالفتنه. انا ما نحوس لا compte يطلع له ولا ماذا بيا توخروا كاع ما تابونوش، راك فاهمني؟ بصح كلمة الحق خويا تنقال، ما يكرهونا ما نكرهوهم، في بعضنا بعض ثاني كاين كره. شا باغي دير؟ الله غالب يا خويا. كيما كاين فئة اللي ما خرجوش، ما فواياجوش، ما حوسوش، غير يهضروا هكا. ايا والله يهدينا. واش غادي نقول لك يا اخويا؟ واني نهضر لك من عين المكان كيما نقول لك، ماشي من البلاد نهضر لك ولا في اسبانيا عاشر زوج عام غاربه نهضر لك، راني هنا وعندهم ونهضر لك. والسلام عليكم.